بسم الله الرحمن الرحيم. يا عالم يا حاكم الله ربي الرحمن الرحيم. يا واحد يا أحد الله ربي الرحمن الرحيم. يا بصير يا ظهير الله ربي الرحمن الرحيم. يا مفرج يا ناصر الله ربي الرحمن الرحيم. يا طهور يا شكور الله ربي الرحمن الرحيم. يا لطيف يا خبير الله ربي الرحمن الرحيم. يا باذخ يا فتاح الله ربي الرحمن الرحيم. يا نفاح يا مرتاح الله ربي الرحمن الرحيم. يا باعث يا وارث الله ربي الرحمن الرحيم. يا طالب يا غالب الله ربي الرحمن الرحيم. يا منعم يا مفضل الله ربي الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا أسمع السامعين ويا أبصر الناظرين ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين ويا أحكم الحاكمين. الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر. يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء، اكفني ما أهمني مما أنا فيه. أعوذ بعزة الله وقدرة الله وقوة الله وعظمة الله وبرهان الله وسلطان الله وكنف الله وجوار الله وأمان الله وحرز الله وصنع الله وكبرياء الله ونظر الله وبهاء الله وجلال الله وكمال الله وجمال الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. من شر ما أجد إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. كذلك أخرج أيها الطلق أخرج بإذن الله. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
اللهم إن الضحاء ضحاؤك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا عالم يا حاكم الله ربي الرحمن الرحيم. يا واحد يا أحد الله ربي الرحمن الرحيم. يا بصير يا ظهير الله ربي الرحمن الرحيم. يا مفرج يا ناصر الله ربي الرحمن الرحيم. يا طهور يا شكور الله ربي الرحمن الرحيم. يا لطيف يا خبير الله ربي الرحمن الرحيم. يا باذخ يا فتاح الله ربي الرحمن الرحيم. يا نفاح يا مرتاح الله ربي الرحمن الرحيم. يا باعث يا وارث الله ربي الرحمن الرحيم. يا طالب يا غالب الله ربي الرحمن الرحيم. يا منعم يا مفضل الله ربي الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا أسمع السامعين ويا أبصر الناظرين ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين ويا أحكم الحاكمين. الحمد لله على كل نعمة، وأستغفر الله من كل ذنب، وأسأله من كل خير، وأعوذ بالله من كل شر. يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء، اكفني ما أهمني مما أنا فيه. أعوذ بعزة الله وقدرة الله وقوة الله وعظمة الله وبرهان الله وسلطان الله وكنف الله وجوار الله وأمان الله وحرز الله وصنع الله وكبرياء الله ونظر الله وبهاء الله وجلال الله وكمال الله وجمال الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. من شر ما أجد، إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة
لعلكم تشكرون كذلك أخرج أيها الطلق أخرج بإذن الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء اللهم إن الضحاء ضحاؤك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد